لله الرب. هات حويجه لله. كان جات صاحبتك راك عطيتها. سلام. قبيلة عطيت لك كما كان كنت عيط لي، عطيت لك وما رحت عيطت لي علاه؟ على عيطت لي. وانت تعطي فيه ب 300 ما ولا باس. شنو هو؟ 300. على تصدق ديالها سومه شاك. بالتعريفه. شوف الناس ايش تعطي. تسمى كي نعطيك هكذا صدقه هذه. شنو؟ هذه صدقه هذه. صدقه هذه. ما مثال كي قلت لي شوف الناس ايش تعطي على تثبت معرفة. صدقه معرفة. عطاها 10000. صدقه ماشي شرط دراهم. لا عطاها 10000 وانت تعطي ب 200 فرنك ما ولا باس. سمعت هناك تبرادي. فهمت انت تعطي ب تا هناك تبرادي. فهمت. تسقسيك تا هناك تبرادي في الناس. لا ماني زدت وشرج من الناس تعطي. فهمت. شوف الناس كيفاش تعطي. لا حنايا في الجزائر كي تعطي صدقه ما يخزنكش دراهم. لا. عطيت له قال لك شو ما عجبوش الحال. اي انت معناتها مانيش عارف انا جبطيت له علاش؟ عطيت؟ اعطاني 200 فرنك. انت على تاك شغل كنتوا تساوموا شحال يمدوا دراهم؟ انتم تا وياكم تساوموا شحال يمدوا دراهم؟ علاش؟ على انتم هنا في تونس كيف تمدوا دراهم معرفة؟ ما هو ثم تعريفه. ما تطبحش الحاج، ما تطبحش في غرضك. تعريفه. انا نهضر معاه، انا نهضر معاه، انا ثاني نهضر معاه ما يطبحش وذني. اي تعريفه. تهضر في غرضك الحاج. تعريفه في غرضك. ايه خويا انا. ايه تعريفه تعطيني 200 فرنك انت. بصح انا عطيته شفت بربي هذا. انت اش عطيت؟ معليش صح معليش. ايه لا نطلب عندك تعطيني 200 فرنك. انا كنت ذبح الحاج. ايه ذبح مالك. انا كنت ذبح. ايه ذبح مالك ما تذبحش انت. يس يا حاج. تعطي 200 فرنك. شو الحاج حاجة في بالك رحم هذا راه مريض معاه. ايه لا ما رحم راه مريض معاه. لا بدات تعمل عمله. يا حاج الوليد معاك يس صلي على النبي. خير اش عطيك؟ قاعد 200 فرنك. 200 فرنك يا ودي انا ما على باليش قاعد شكيت. ما على بالكش مالك جو تستفز فيا. اسمعني ممكن حسها اهانه هو فهمت؟ حسها اهانه. ما عندوش ايش دخلك انت؟ لا ولا ما عندوش. ما ايش دخلك؟ لا هذوم هذا عنده طرده تاع تليفونات راه يبيع هنايا. اي معليش الحاج وراك كبير وراك شايب. لا حتى انت وراك مع وليدك مريض، وكان جيت غير جا نفرجك، الا عندك ولادك انا ولا 14 جيب لي بيلك انا باش تسمع. لا ما عندك ما تعمل، مال انت ما عندك ما تعمل. ما يعطيش هو حر. واش فيك؟ ما يعطيش. ركب سيدك ركب سيدك. لا كبيرك الجيل. اجا هناك طيب هاي الكاميرا. كاميرا شارك معنا كاميرا خفية على الجنوبية في رمضان ان شاء الله. جنوبيه اسمع لي الحاج والله ما على بالي. لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما.